بروخات هزبي እግዚአብሔር አምላክ ሕጂ ቀጽልና እንሪኦ ካብቲ ምዕራፍ 4 17 ስጋ 5 17 ብዛዕባ መልክዕ መንፈሳዊ ምምልላስ ይዝገልጽ ስለዚህ ነዊሕ ምዕራፋት ዘጠቃልል ስጋ ምዕራፍ 5 ይዝኸይድ ዝመልክዕ ምምልላስና ስለዚህ ሎም መዓልቲ كما هزاب كلمة لالس كم زيبلنا هذا خفت ملكي كرينا بوينا خنا عطسو أبزغط المعرف حمش تجن بفقري من ملالاس زبلالو قالوا انتقد صلاتات كرينا مالتي وبتبوتو وبتجزيو سقع شدشته كما كم دك برهان تمالالس كم زلكا بتنقع من ملالاس كم زلو عبد الصعب كرينا مالتي نزي كتصالي حلافنت بمسمع من مللاس ونالو مالت امونغو سبعي سبيتي اسراحي قلعو محور املاخ بمسمع بحلافنت امونغو حلافنت ولدن قلعن حلافنت ولدن ولدن حلافنت جزاءاتن غويتوتن زغلصي موداتها بعوت من مللاس تدخل مسارحي اصور املاخ حسكا مسغان لمن ذيكونه منفساو مكيالي سلازي حجي كافت ملكاتات منفساو ممللاس حنت طرحينا خري للصادماني كما حزاب زي ممللاس اتبل مالتيو نعم سرا نحنا حطينا بصلوت እግዚአብሔር ይባርኩም አሁን መጻኹም እዚ حجي نريو قدم خنببانتا تقسمو دحراي دماني مخفت افكم زغبرو ما بقسنا تقال من نقح خول متى نفط بايبل الصالي مخفت أف زخنا نطبت هدما كبي زعبير تمسكنا يخون كم زيبل كاب معرف 4 تقصع 10 شوعة تسقع 30 كلتن باس قمت أحزاب بنا كنت حسابهم زمالالسو وكي تمالالسو إذا بالبقويتاون مسكر الله نساتهم بسرت لبومن بسرتي أباتاتهم زلوا دنكرنا أمرهم تلميتو كابه وتأملاخ رحقهم لنزات كوينهم بسس رخصت زبلن مقبار نام أبدان تلقون نسخاتهم جنا نخرصص كم زغيركم أيتم هاركم تحكي أبي يسوس كم زلا سمعكم وان أبو تمهيركم وان تخونكم سي نتقدم تمالالسكم اللي بتمني حتى تطفى أريك سبق أنتيتكم بتنا أمركم منفسك تحدث أمه تبناي حكي صدقين قدسنا ملك عملاق تفتر حد سب لبسو لذا أنا حصتني يوبلو أكلنا حد حدينا مو نفس كف مسبت أي حق تزاربو كوريو حتى أتكا أي تكبروا أبتخرهم صحيح أي تعرفكم ديابلوس كاسفرا أي تهابو تسرق نتسؤون زماولو من تخلوص وبق ناقبر دا بقداويس عرمبر دقيمسي أي سرق تاني سمعتو نبرخ الزغون هنا طول زدل سناي زبل زربا دا تزاربو مبر زيتكم زربا اسكاب افكم ايوصا نتن ما عتم دحان تحتم كلنا املاح منفس قدس ايتغيهو بزولو مررين ندرن قران تاع عنصرفن مس كل خفات زبل خبخاتكم يرحق جناخ خمت املاح بخريستوس يقرز بللكم نحات حدكم تلاواتن تداناغص كينكم يقري تباهلو يبل እግዚአብሔር املاح تمسكن يخون كبرنا املاح يخون ابزي مخفت اف كخوننا الى تحاسبو هوم ورك ناي بيت عيو كهبكم بمسرت معرف 4 كاب شوعة تسقع 30 كتن كمون معرف 5 كاب حد سقع 10 شوعة تقليص أملنا زلو من مللاس كريستنا امنت قلت زي أبيت كنكم يليكم نتي قصات ريكم مخفت أفكار داقم كم تولدوا كريستيانات كم تولدنا وكم تولدوا كل ملالسوا لزق بأنا بحري كما إيو زي أخا أبتقص 10 شوعة الله مالت ما تسخبكم ينزيا كمنا أحزاب بنا كنت حسب كن مالالس كم زيبلنا مالتيو جنا كم تولدو كم بخرسوس تولدجن كم أخن مالالس زقبنا كم حزاب أيكونن كم حساب حزابون أيكونن مالتيو تخالق حتى دريو مخفتا في كوبكم زلقة أب عالم زلوا
بخمة يملالسو سلام تاي بخم يملالسو زبل دما نهار تقصي 10 شوعة سقع 10 شعة تاريخهم أبا عمل سلا أبا عالم زلوا بخمة يملالسو سلام تاي بخم يملالسو دزات كوينهم سسعن رقصة زبلة بأبدان تلقيهم بسرت رلبومون أباتاتهم زلوا دنقرنا أمرو أتصلميتهم زركب هيوت كاب أملاخ زرحاق هيوت حزم يملالسو بأنصارو كاب كريستوس نحنا انتي حقي تماهرنا نزبل دما تقص 14 طريقمو ملا شاو له بتمني تحت زطف ارق سب قنطيطنا بنا امرو منفس قدس تحدثنا اتنا حقن قدسنان بملك املاخ تفطر حدث سب كلبس زيو زدلينا قال مخفت اف كتر حكم زلو خوي كأس زلو أخي بحريات انتاي يوم مستبل دما تقصى 15 كلتن تملكوت يخم نحاسوت كرا سرقي زيتكم زربا مررت ندري تعتع صرفي كفاءات زخل بمرحق مالتي بمسرة 4 قال أملاك أنتي يتنقلنا سلام أنتي نزبل دما أبكون لقنا أنتي كنجبري قبأنا مالتي بحاكي خنزارب صبوقنا قبرنا بقداونا خنزار نحاد حدنا بلوحاتن بدنقات انت أملاك يقرزبلنا يقرب بمبال دما زي أكلتي كفو ويكا حماء سركي زي تكم أكل أختك أزقبو مالتي سلام انتاينا خمس نقبر إن قداد نزبل دما تقص خلاصان تاريخهم ملسلتا نساقا نتي نمعات مدحان تحاتمنا لنا أملاخ منفس قدس متان كينا حزن كينا قهي سلازي كما هزاب زي من مللاح زبل عبي توبيكيو أبزي كنريو كنقدس زلنا كما هزاب زي من مللاح مس عالماوي ነገራት زي مسموما مالتيو بزموتن أرجيت سبن تهياو زخونة أملاخ كجلجل سلا زي كقال زخف لنباب قدسان نتستقول أجل قلوت ببقعتن حدنتن كمالالس بقعتن بحدنتن كمالالس مالت كابتزنور وموت قبل النبرة عالم زيان مالت زي نبرة عالم زي أخبر كله بدون قرنا أمرت اللبن حسكا في سنة 14 شوعة 23 في سنة 11 شمنتي وكأهاب كريستوس زي تمهار كايو حق زبلو فلتت جن حق زي في سنة 14 بزي أملاك كنتو سبس لزخونة بخنتو من مللاس رومي 11 حموشن جزء رؤسهمون علي فستو هابو موتات لزخونو رومي 11 شمت 30 كابز تفليمون وجههم سلازخونا مالت سلازي مبارس قبل إذا قبل بقويتاو مسكرة الله خيلو زا أوجه سلازي مبارس يلو زا أوجه إفيسون كل تغلته مبارس بخمس زي كونس بزملسا زي يقولوا نايدون قرنا سبات بناتهم فلتت بموت قبري بعمد بخورا بتاعت عديكونه كابزي مبارسي يلو أواجد وزلوا حج معرف كلتا تغسلته ملسا زي يقولوا نابرا بتنايك أدم نبرت متان كاين نبر بت قريف كاز زمات أخا سنة مقبار دي كونس كم منفساويان أجوال صدقي لبيسكا كاب جزاء رؤسهم من فتوتنا أملاخ رومي شدش 10 سلشته حدش هيوت وريسكا في سنة 14 بوموتون تنسى هو تحسكا رومي حموشة شمنته مننا تزلوت أسبوعين كقول سلسة قال يكون تص حموشة 10 شوعات بمنفسون تحدث منفس حسكا في سنة 14 بقى الجويتا استقدس هو تحسكا يوحنس 10 شوعات كاب علماونا تنتفلالقا بنايت صدقن قدسنا بملك عملاق تفتر حد السب لبسكا تمالالس زقبأكا مالتيو اتي كمتي ناي هزاب زمالالس هو
كما هزاب كن مالالس يبلنا مالتو نزيو مخنياتو دما نخرسوسكم ايتم هاركم ونبل دما صغيط لله معرف 4 نخرسوسكم ايتم هار كايون بتي غزي باولوس ابروماويان غرخوان زمالالس فلطت زبلو غنا خاب املاخ زرحقي واملاخ زي قارصر ماتيوس 11:25 قداماي قرنطس 11:25 كل قال املاخ بزعبا مغلاص يسوع كريستوس نتزارب لوقاس 14:27 يوحنس 5:37 غنا خي فلطت ود املاخ مغلاص ميستر املاخ زيبلو افيسون 2:12 أمرهم لبهم ما علم استعلم امزنبرو بهم امزنبرو نحاتياتنا تلامامدنا من الماس حلناهم كيترفه يلمس زي نبور نخو قبرو حفرت ابزي سمعهم حواهو سلازبصحو لبهم كتر نمترار يلقى امرهم نحسر نغير قيد رومي 1:4 نسخاتهم مغنا نخرسوس كمو ايتمهاركون يبل افسون 4:10 سلازيو سب زعبا خرسوس كفلطن كمهارن يكاديو نخرسوس ግን كيفلطو يكاد دماي اماني بفلطت قال املاخ طرح زيكون منفس فلطتن بهياو حبرت مس كريستوس كعبن كملالسن يدليو نتو ملك املاخ تفطري بحقن قدسنان صدقن بحدش هوت كمالالس الله قداماي قرطس 1:31 قولسي 3:9 مختار حقهم زغبو خباحريات الله خمالتيو نعاتهم كا مراف 4 بزلنا 25 30 كلتان اتكروت كنغبرلهم زغبونا حدا حموشه نقطات وي كا بوينتات لنا بزغنر حقهم زغبان حدا حاسوتيو نحاسوت نيو بلو افسون 4:25 قدسان بفلاتن زي فلاتن بقلص خونه بركق بحاسوت كاب مزراب كحل الله مخنياتو فردي سلازا صعب غبرانات 15 كابتا ابا حاسوت حيطات كله كابتا ابا حاسوت خونه سيطان سلاز خونه يوحنا 8:4 زفطر 3:1 كل حاسوت كاب حقي ايكونن قدام يوحنس 2:21 سيلك انتم حاسوت تدالي الله سلازبل رايو 22:15 التاكل تحليون تامامينون بامنت بحقي صدقن وحسنتن حرنت زلو اكايدان كطرنت خوينو بحق دامبر بحاغصوت كمالالس وي كاخلا محمد يبلون سلازيو اتي كرحق زغبا حدا امان خرحق كاب حاسوت خرحق الله خلاي كاب كرا خرحق الله بتقص 27 برقص تقدس كرا كاب تسغاون سيطانان كرا كتفلي قليل ايكونن كم تو حد اوان زنبره بتوانت زنبره بتي زصحف زقصحف لهم كله لمدታት نيروم حدا لمدتاي نيروم مسب زقاريو بتاتخاري لا غزي اماسيوم ناي قدن سلام تباهيلهم تساعيمهم كفلاليو يزغبا كما عينت لمد نيرووميو ناتاتهم زخنه فيثاغوريانس بايثاغوريانس نيرووميو بقال املاخ مسرتك كرا اب كرا غزيخا كعرب يبلون اي فكره كان دماي ماتيوس كم زغل صلاه معتاف مراف 5:25 مراف 10:15 باركه قال كرا بغزا رس حاتيات ايكونن اغزابيهرون يخرن يقطعني زراغم شعت 8:10 مزمور 2:12 زهلق 15:4 ارمياس 4:8 12 تقص 10:3 زغنا انصار حاتيات زورد قدس كراي زحبر يسوسون كوم يوحنس 2:13 تقص 10:7 ماريكوس 3:5 كنا خي حاتيات زبصح اي نبرم تقرا اب حاتيات زبصح يكونون قدسانون بسقوم تحبابيلهم كانوا ويسد صلقي مسيلوم اب كراي ركوبيهم يعقوب 1:19 يخرم بركم قال غويتا زبلنا بقل درجه خرا وي زقطع صعبين فردي سلازم طالكا ماتيوس 5:21
سكع 26 كاب قطع الجرا جزاء رؤوسنا كاب زوج عينة كران قطعا رؤوس خجت كخيل الله بخمسة محبر أملاك كانت بيت عيا بحدنت كتقانع هيتخلينا مفتاحيه قبل خمسة تجلس صخرة نديابلو صفرة سلز خفتهلو كوري مو عيتباسو أم بدك سيقوم لبكم مرمول سقبلون يبلنا مزمور 4 أبتعتع خورا أجلس بالكا هدي الكا تعتع هدي الكا أجلسكا ما بقصير مودعتون فليتكا رأسخاب كلمة أملاخ مرميركا كمناي أملاخ سب كي حدركا كتقليو كي حدركا كتقليو كم تقل كم منفس قدس طبيب المسوعل مركب يدليكا أماني بلو ملاش نجارات فتح كلما مت يجبع مثالي 15 هذا سلزي زعبا كرة دما كاب كرة دما كرحكم زلوا هذا خفتي بحرياتيو كاب سرك دما رحق الله أماني حنت خابتنا 10 زازيا كم بحاله أرجيت سب سكن مثلاً كم من برت وبنصرحهم من قينوم نستلام الو قدامي كورنثوس 10 يهودا هلنا بيوحنس 10 تماغلتي بحري سيطان سركن قتلتن يخونوا مالت يوحنس 10 سلازخا نخريستيانات ጎይቶ ትኮኑ ባሮት መንጠንቀቅታ ዝተዋሃበ ኣምላኽና ብናይ ሕያወይቲ እምነት بحياوነት ከሪኡ መዳሃቕቲ ከይኮኑ እዩ ዝነግረና ቲቶስ 2:10 እቲ ዝሰርቕ ከዓ ነቲ ስኡን ዘማቕሎ ምእንቲ ክረክብ ክህልዎሲ ፅቡቕ እናገበረ ብእዳዊ ፃዕሪ ዝብል ዳ እምበር ክሰርቕ ከምዘይብሉ ዝሕብረና ኤፌሶን 4:28 ቀዳማይ ቆሮንቶስ 4:12 ኣብ ተሰሎንቄ ምዕራፍ 4 11 ونالو كلا تسلونكي 13 خلتون بقداوكم كتعيو يبلنايو إذا خاخم كبرت قصر ويلنالو እግዚአብሔር አምላክ ተመስገነ ይሁን ስለዚህ ውል ጳውሎስ በዓሉ ኳና ሰፈይ ነበር ነር ግብረ ሐዋርያት 10:8 አመንቲ በገዛ አዳውና ናጻርና ንጻሩና አለና ይሉ بجزاء داونا يلو قدام يقولون 14 نصارون لنا يلو أخبر دخولهم خمسة بلهم أمنتي سلازي كاب سرق خندحن أبتك جيتي سرق استلام عمود بيت كريستيان سبعة سلازي نبوري نزي جن بحدش هوت بمن صبرا رومي 15 شدشتن جلات يخلط 10 جبر هواريات 3 5 ولا نطمس زنبورو نعون باولوس يقلقل كم زنبر يحبرنا ابزي سمك قلينا ما نتوما ابي يرساليوم زلو دخاتات ገንዘብ ከም ዘዋጹ ድማ ይሕብረና ስለዚ ካብ ስርቂ ወጪኻ ንኻልኦት ንምዕዳል ንኻልኦት ንረብሓ ክትከውን ከም ዝግባእካ ማለት እዩ ስለዚ ስርቂ ሓደ ካብቲ ክርሕቐሉ ዝግባአና ክንሓስቦ እውን ዘይብልና ባህሪ ዓለም እዩ ካብ ዘይጠቅም ዘረባ ድማ ይብል ካልእ በራብዓይ ማለት እዩ ኤፌሶን 4:29 ምሳትኩም መትን ህይወትን ኣብ ስልጣን መልሓስ እዩ ከም ተባሃለ ምሳሌ 18 خلته بهاي أرجع سب مرجمن مرات زمال أجررمون كفوت مقابر سلزقونه بأفنا زوج رومع 13 سجع 10 عفوم مرجمن من رقان مولي يبل ويتاي صورنا تمرزام زربا كما عمو زنقله نجرها أمرنا بوجود فيت كفخانون نمنفس سبك صبرون كركسن تقول الله يعقوب 3 شمنته سلازو قدسان كاب كل خرا من صرصار كفات صرفن تعتان زحفر زربان كرحقن كاب عفو كيوصن قولسي 3 شمنته كحلو ازيو كم زلو رومي 13 سب نابغويتا مسمص ازرار بخلوت كجمر عفو مسغانا املاك فنو رومي 15 إزي جمر أف ملأت البس للزارب ماتيوس 30 شو عتن لما فس كدسون سلازو حزنو بالنزارو وزبله كات أمصاب سلن نغرب ماتيوس 30 كابزو حزرة بأبسا سلازي سانو مثالي 10 أماني
دقافو كحلو طرح زي كونس كابزي حالفو اتن سمعتون برخت زخون حناص زخون بيچو تقام ازراربا حدث سب كحزالو قدماي بطرس 3:9-4:6 مرغا من تورسوس نزص وعتهم سلاز بحالنا امو اوكي صرفي ايتملسو تباهلنا زرباهم بيچو تقاممه كل ساعه بصقا يكون يبل املاخي دغفنا حواتي اتنا موداتا بحري كرحو زبانا مرريتيو ابطقسي 30 كتن زلو مرريت كبحال كله نوح غزي ابل بسب زحادر مرزام غاهي نفسي زماس منفس سبر ايو زي تدلي دغاون وشاطون حاتيات زمرحي حليفون منفس املاخ كيترفوكا زحزنيو قداماي قرطس 3:10-6 سلازم مسغزا راسخا ايتمرر مسبصايكا بزي محرات اي تحضر لوقا 6:36 كمتا ابوكم دما يبليو روح زخونه اسخاتكم كا روحاتكم سلازبلنا زلك ركبون مخلأت يفطرلكا صلوتكا خيسمع مالتي اجتيو مررت ابزلو ننسقمون ايتمرروني بلا قولس 3:10 صلوتكا سلازعقت ناي زقند مفتحي محرات نرسخان بصاكان مغبار مخالي خطرخبو حليفكاون بصقالوهات مدنغاص كاوشتخا نابدغه كسع زوص مصلاي منداين ايو سلازي زبحريات زي اماني ملكع منفساو من لاسو كابزرحكم زلو كم ناي عالم كمالالس كم زيبلو كما حزاب كمالالس كم زيبلو كاب 17:30 كتنبينا لنا نشتي نصلي እግዚአብሔር كدغفنا እግዚአብሔር املاخنا سمحرنا كبارخنا منبارخ خلنا بزح سلا تزاربنا بزح كا نذهبو بزح سلا زدليو املاخ يدغفنا نشتي نصلي እግዚአብሔር املاخنا نبارخك نمسكنك لنا كمتي كريستوس كم ناي كريستوس هيوت حزنا خنمالالس كنكل كم توم حلنا زعربهم زي كونس بحدش هيوت كنمالالس صقان حيلن كتبنا نصللنا بحزد دكون بسركي وእግዚአብሔር املاخ بمرر زيتكون زيتكم زرب خيل سرمتان حزبخا خابز كتوصون كلنا كتوصانا نصللنا كاب تقفو زطبقنا زبله እግዚአብሔር ما اسراتنا يصلاي بغويتا بيس كريستوس سم حرخت جبرنا نلمنكالنا غويتا اتي كما حزاب كنمالالسو زي غبانا كم حدش فطرت كنكون زغبانا زحابكانا كله بحرياتنا تكاوريسنا خنمالالس صقان حيلن እግዚአብሔር مغلاصن امنتن ملسلنا እግዚአብሔር بيچو تقام مزراب امنا حدنا እግዚአብሔር نمتهننا منفس حنص نعناون غزار اسلام حرت جبرنا يلمن الله سلازهاب كنا غزي تمسገን سلاز غبا كخل خبر وسد فور ود يسوع كريستوس امين ويتا يبارككم